مسالة حرامات. هم خسرت بيها. شنو هاي؟ ماكو شي حظ. حظ ما عنده اخوي، شو تسوي؟ هاي هي. جمال. ابو محمد باب المحل، الزم هاي المليون. ماشي. اطلب تلعب اللعبة وراح انا اصور من بعيد فيديو ونثبت عليهم، تمام؟ تمام. امشي. okay. السلام عليكم. عليكم السلام غاتي. هذا العب هاي اللعبة مليون. غاتي تدلل، تفضل استريح. تفضل حبيبي. راح تلعب هاي اللعبة. اي. سحبه لو ورق؟ لا سحبه. سحبه، بس دير بالك ترى هاي اللعبة حظ يا نصيب، عالم ترى باعت بيوتها، مو تقول ما قال لي. تربح مليونين فوق مليونك، يعني 3 ملايين تربح، بس اذا خسرت ما لك ولا.